السلام عليكم. حبيت نشارك معكم اليوم وصفه كريمة الليمون المعتمدة عندي. قبل هذا كامل نقولكم ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو تاعي مع صحاباتكم وتفاعلوا شوية. هيا نروحوا مع بعضنا نديروا الوصفة. واش فيها المقادير؟ عندي فيها كاس ونص حليب، عندي فيها كاس عصير الليمون، عندي فيها كاس سكر، عندي 2 مغارف كبار نشا، عندي 2 صفار بيض، وعندي 2 مغارف كبار زبدة. نخلطوا المكونات ككل مع بعضها الا الزبدة، يعني نخلطوهم مع بعضهم بارد في بارد ونحطوهم على النار حتى يتقال الخليط تاعنا، نحيوه ونحطوا له الزبدة حتى ونخلطوه حتى يتجانس الخليط تاعنا، ونحطو يعني لهنا نفرغوها في récipient باش تبرد لنا، ونغطيوها ب papier film باش ما ديرلناش هذيك القشرة، ونحطوها جانبا حتى تبرد لنا مليح. وهكا تكون كريمة الليمون جاهزة. واش نقول لكم، يعني واحد الكريمة ما شاء الله ديروا بها كلش. يعني لهنا انا حشيت بها les tartelettes، لهنا تحبوا ديروها ليا في les tartes، تحبوا ديروها في les verrines، كما تحبوا نتوما. لهنا ما عليا غير نقول لكم الى وصفات قادمة ان شاء الله. مع السلامة، تهلاو في رواحكم.